كوكو لي في السلام عليكم، كي راكم؟ جيسبر كو راكم ملاح. كيما راكم تشوفوا لي في لا فوتو اي بيان سور دابري لو تيتر اللي شفتوه في لا فيديو vous avez compris بلي غادي ندير لكم لا روسيت تاع الروز. على بالي كاين بزاف طرق في يوتيوب، دي فوا تخرج لكم دي فوا ما تخرج لكمش. اليوم جبت لكم لا فري روسيت كيفاه يطيبوا لي ترك، وسهله بالبزاف وغادي تنجح لكم 100%. شايلا قبل ما نبداو في لا روسيت يعني في لا بريباراسيون تاعها، شوفوا معايا باسكو الروز هذا عنده بزاف طرق وبزاف انواع ويطيبوه بشحال من حاجه. نشوفوا لي فوتو ومن بعد نبداو ان شاء الله في لا روسيت. ودروك لي في نهضروا على ايتلي بيلافو. انا كنت قلت لكم بلي راني عايشه في لافيل تاع قونيا، وهاد لافيل مشهوره بزاف بهاد لو بلا اللي في لا فوتو. كي شغل حنا في الجزائر باغ اكزومبل عندنا الكسكس. هاد لافيل تاع قونيا عندهم هاد الايتلي بيلافو يديروه في العراس في كل شيء، وفريمون ما يخطيهم في حتى بلاصه، توجور حاضر. مي مالوغوزمون ماشي هو لا روسيت تاعنا تاع اليوم. انا حندير لكم اون اوتر روسيت تاني شابه، هذا نديره لكم اون اوتر فوا ان شاء الله. دونك لا روسيت تاع اليوم لي في سي البا شهريه لي بيلافو استو تافوك سوتي. شوفوا معايا لي فوتو باسكو tout de suite après رانا رايحين نبداو في لا بريباراسيون تاع هاد لا روسيت. نبداو على بركه الله. دونك عندنا العبار هادو، انا درت هاد الكاس اللي عبرت به. دونك ديت عبر تاع روز بيد ماشي مفور، غادي نفرغها في صفايه. الصفايه هذيك حطوها في وسط باسينه باش تكتر في غرضها، لخاطر غادي نشلوه من نشا هذاك اللي فيه. باردون. دونك نشلوه مليح ونخلوه يكتر. ونفس العبر هذاك دينا ميم با نص تاعه تاع تليتلي ولا تاع لسان الطير، كاين يقولها شوربه لسان الطير. دونك هذيك نخلوها ابار. من بعد ما يكتر لنا الروز نوري لكم لا سويت. دونك كيما قلت لكم نخلو الروز هذا يكتر ونروحوا نوري لكم تليتلي اون اوتر فوا. شوفوا الكاس هذا راه فيه ميم با نص، جو ريبيت ديروا عبر، ديروا ميم با النص تاعه تاع تليتلي، ما يكتروش منها هما بزاف. تخلوها ونجيب كيكوطه تاعي. دونك الكيكوطه نديرها تحمى فوق الغاز، وندير فيها مغرفه كبيره تاع دهان تاع عرب، باسكو تراكا ما يوتيليزوش باردون لا مارغارين، مخلينها اونيكمون للغادو. نتوما دبر راسكم، تبغوا ديروا مارغارين تبغوا ديروا دهان، بصح انا نقول لكم بلي الدهان يعطيها بنه اكثر. مهم باش ما ينحرقنيش دروك خصنا نديروا الزيت انا هنايا درت 2 مغارف. ونقول لكم بلي الروز يبغي ليدام غادي يشرب كل شيء. دونك ديروا 3 ولا 4 مغارف تاع زيت نورمال، ما تخافوش. نخلطو مليح. من بعد ما يذوب لنا هذاك الدهان ويولي شغل كراميليزي، ما نخلوهش هكا ابيض، غادي نزيد تليتلي والتليتلي تاني. شوفوا الغاز ما يهمش، قلت لكم مزيد ولا منقص سي لا ميم شوز، ليسونسيال سي كو تحركوا خلطوا باش ما يلصق لكمش وما ينحرقش. خلطوا مليح. اون فوا يتحمر الروز تاعنا بيان سور اونتر طون يكون كتر، نفرغوه وزيدوا حركوا مليح. تاني الروز هذا خصو يتحمر. من بعد ندير الملح وندير الحرور. نزيد نقول لكم تاني التراكا ما يديروش حرور، يديروا غير ملح وحده، سي بوغ سا الروز تاعهم يقعد ابيض. باغ كونطخ انا الماكله اللي ما فيهاش الحرور ما نسيبورتيهاش، ما نجمش ناكلها تجيني صامته. العبار تاع الماء، شوفي كي ديري عبار تاع روز ديري 2 تاع ماء. انا هذاك نص كاس اللي زدته تاع تليتلي، باسكو تليتلي درت 4 كاس صافي، درت نص كاس تاع ماء. فهمتوا؟ كل عبر ب2 عبار. نبدل الكيكوطه تاعي، ما خليهاش فوق الغاز كبير، ديروها فوق الغاز المتوسط
شوفوا انا غادي نديرها فوق المتوسط ونزيد له افون، فهمتوني؟ ما ديروهاش فوق الكانون الكبير، حطوها فوق الكانون المتوسط وزيدوا له افون، حركوا فيها غير شويه وبلعوها. وقلت لكم ما يهمش كوكوت مينوت ولا كيكوطا نورمال، سي لا ميم شوز. شياله الكيكوطا نورمال ما ديرولهاش الصفاره، بلعوها مليح وزيدوا للغاز وخلوها تغلي، حسبوا 5 دقائق، طفوا ومن بعد حطوا الصفاره، فهمتوني؟ دروك نروحوا لا بريباراسيون تاع لا صوص اللي يديروها بالدجاج. دونك نقبضوا حبه بصل، نقطعوها على 2 نصاص، وكل نص نقطعوه اون بتي دي، خص يكون فريمون البصل تاعكم رقيق باش يذوب لكم غايه. ديروهم في طاجين ولا مقله ولا اللي كان عندكم. ومن بعد ثاني انا درت معها فلفله حمراء ودرت معها طوماطيس والثوم بيان سور. دونك كملت مع البصل نقطع ثاني فلفله حمراء كيما قطعت البصل، وهادو زوج يدوا لي الطياب. دونك نحط الطاجين تاعي بعد ما كملت القطع تاع الفلفله، نحط الطاجين تاعي فوق النار، نخليها تذوب شويه، و ان ميم طون نقطع الطوماطيس ونزيد نرابي الثوم هذاك، ولا قطعوه اللي يعرف يقطع توم رقيق يقطعه، اللي ما يعرفش يرابيه نورمال. كل شيء قطعوه اون بتي دي. بعد ما تقلى لي البصل وفلفله حمراء غادي نزيد الطوماطيس هذه نفرخها، ومن بعد نقطع الثوم. انا الثوم باش نقطعه رقيق نضربه بالخدمي، كي تمرس هذيك ساعه نقطعه، دونك ما يبقاش هكا يتغزغز كي ديريه يطيب. دونك نكملوا التقطاع تاع الثوم تاعنا. ونبداو في الدجاج. دونك الدجاج تاني لي في سي لا ميم شوز، غادي نقطعوه اون بتي كوب ولا اون بتي دي، وكي نكملوا نقيسوا كل شيء في الطاجين تاعنا اللي كنا درنا فيه الخضره تقلم من قبل. دونك قصنا الدجاج تاعنا لي في، درنا ملح، درنا حرور، درنا فلفله حمراء تاع غبره، ودرت نص مغرفه تاع درسه حاره، ودرت مغرفه كبيره تاع طوماطيس تاع القوطي. مالوغوزمون ما صورتلكمش باسكو التليفون طفالي. نخليهم يتقلاو، نبلعهم بالزجاج ولا، ونشوفوا الكيكوطه تاعنا. حسبت 5 دقائق اكزاكت، طفيت الغاز. كي تطفوا الغاز تكون انا عندي هنا في الزيرو، نتوما معناتها راهي بلا صفاره. من بعد ما تطفوا الغاز بلاصو الصفاره تاعكم. واللي عنده كوكوت مينوت من بعد ما يطفي الغاز يبلعها، هذا ما كان، وخلوها تريح في غلطها. اونتر طون حطوا طابله تاعكم وجدوها كلش، ومن بعد حلوها. انا من بعد ما ريحت راني حليتها، غادي نخلط باش نوريكم كيفاش جا. صاي شفتوا كيفاش جا؟ هذه هي لا روسيت تاعنا تاع الروز، سهله ما هي متعوبه ما والو. Et voilà, recette réalisée en 20 minutes. Je vous jure les filles, le temps اللي عطيته لكم c'est du temps réel. في 20 دقيقة تاع بصح كنت كملت مع الروز، كملت مع لاصوص تاعو، زعما يجيكم ضيف ولا وتكونوا مقلقين ديروها باسكو خفيفة وتجي بزاف بنينة. بيان سور زيدوا معاها اون سوب ولا حاجة، مي نقولكم دروك n'oubliez pas de liker, de vous abonner et d'activer la cloche باش يوصلكم جديد. وقولوا لي bien sûr il يعجبكم ce genre de vidéo باش نكثر لكم منهم. Maintenant je vous fais de gros bisous, je vous dis à très bientôt, on se retrouve dans une prochaine vidéo inchallah. Bisous, ciao ciao. I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Are you with me?